السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. نتمنى يلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال، تكونوا بخير وعلى خير، عواشركم مباركه. بغيت نشارك معكم ال shopping ديالي ديال هذا الاسبوع من ليدل. نتمنى تستافدوا ونتمنى يعجبكم الفيديو. الا عجبكم ما تنساوش تخليوا لي تعليق. نبداو بسم الله على بركة الله. كي كتشوفوا غنبدا من الخضره. عندي هنايا هاد ال beetroot، هاد الباربه، سمحوا لي، الباربه خضراء كتعجبني ندير بها عصير. عندي هاد les anchois راه كيجيو زوينين في les salades. بالنسبة لهاد shopping شوية مغير على ديال الشتا لان بدا كي شوية يدفى الحال، كاينين يعني السلطات بزاف والحوايج اللي كي تقدري ديريهم في les salades. من بينهم هاد les anchois، هادو كينسموا بزاف la salade، كتجي غزاله. وهذا راه بزيت الزيتون، كتجي النسمه زوينة اللي كيعطي. وكاين حتى ديال اللي به الثومه والقزبور، كيعطي واحد النسمه زوينة في la salade. باساطا كناخذها ديما تتكون عندي في البلاكار. هنايا عندي جلبانه conserve، حتى هي راكم عارفين كنديروها في les salades مع الروز. الحمص عندي حتى هو كنديرو به الحمص، كيتماشى مع بزاف ديال الحوايج، كيتكال هكا فاش كيدفى الحال. هاد اللوبيا الحمراء غنية جدا يعني مغذيه وكتجي زوينة في les salades. غير غسلوهم، شللوهم مزيان، فاش تحلوهم شللوهم مزيان باش هكا كتحيدوا منها كاع شي حاجة اللي فيها، وراه كيجيو زوينين في les salades. هنا عندي هذه تحميره، خديت قريعه صغيره. وكي كتشوفوا معايا عندي الانواع ديال les salades، هذه مخلطه وحتى هذه يعني حتى هي اللي كلهم زعما washed ولكن مغسولين، ولكن عاود غسلوهم زعما من الاحسن الواحد يعاود الغسيل. عندي هنايا الباربه اللي طيبه. عندي هذا الكرافس كيكون هكا، حنا عندنا واقف زعما عواد. كاين الخيار، خديت جوج. عندي هنايا les épinards، عندي الخيزو، وعندي هاد radish، شنو كيسميو، الفجل، والفلفله حارة حمراء وخضراء. الفلفله العادية حتى هي اللي حتى هي كتجي مزيانه في les salades وفي بزاف ديال الحوايج. البنان كي كتشوفوا كان عندي البنان، خديت البنان، البصله، هذا المشماش اولا الخوخ، peach، l'abricot. المهم كيكون خصك تخلي شوية في الدار عادي يزيد يطيب. هنا عندي الكيوي، وهذا جاي من المغرب، ال blueberries حتى هذا جاي من المغرب. واخا هانتوما كيوصل كنشريو الحاجة خاسرة ماشي مشكل، وراه داير تقريبا شي 3 ال pound ل 250 غرام، تقريبا شي 3 ال pound. حتى هو راه من المغرب، ها هو. المطيشات صغيورين حتى هما les salades جايين من المغرب. وهادو بيتزات يعني غير بال fromage هكا ناخذوهم هاد الليلة العشاء. المهم جوج، وديك الساعة غنسموهم باش ما بغينا. كناخذ غير ديال ال fromage وكنزيدو عليهم اما ال thon ولا هذاك، المهم اللي عندك باش بغيتي تنسميها نسميها من بعد. هنايا خديت هاد les céréales ديال الفطور، خديت هاد ال energy drink، هاد المشروبات اللي كتعطيك شوية ديال l'énergie. خديت كلينكس لان مع الحساسيه. وهذا خديت هذا كنسمو به الماء، ال squash، no added sugar. والدراري مع هاد الصهد كيبغيو يشربوا كتر وكيشجعهم باش يشربوا كتر. عندي هنايا البيض كي كتشوفوا معايا. عندي هاد الميزلي حتى هو باش هكا كينوعوا بين هذا وهذا، كل مرة كيفطروا بحاجه. خديت هاد ال brosse à dents soft رطبه من ليدل. وندوزو لمشتقات الحليب وداكشي ديال ال congélateur. والمهم نوريكم هنا خديت lactose free ديال الحليب ما فيهش اللاكتوز. خديت هاد ال Greek الياغورت الطبيعي، كيعوض المايونيز في les sauces ديال les salades، وهذا باش هكا كتكون شوية ناقصه، راكم عارفين صحيه. الدانون اولا الياغورت، عرفتي هذا خديته حيت فاش كانوا ولادي صغار كنت كناخذو ليهم وتوحشت زعما، واخا كبروا عاودت خديته زعما غير باش. المهم ذكريات مع هاد هو كتكون ديك la marque ديال ال Petit Filou ولا ال Petit Suisse هذا. المهم خديتو لهم، مرة مرة كناخذوا لهم. وهذا عاود ياغورت اخر، هذا الشوفان اللي كيكون يعني كيكونوا ب les sachets واجد، غير كتهزيه دغيا وكديريه. شي فاش كتكوني مزروبه وباغا دغيا الفطور بالزربه كيكون واجد. وهنايا la moutarde حتى هي ما بقاتش عندي. وهنا هاد الفواكه الجافه كي كتشوفوا معايا خديتهم من ليدل. هذا دايرين فيه، راه فيه 500 غرام، راه فيه الخير والبركه. 500 غرام دايرينها ب 4 pound و 29، 4 pound 29. هنايا عندي الفرomاج، هذا تشيدار وهذا ادام. هنا هادو الخضرة ال congelée، يعني كتنفعني فاش كنكون زربانه ولا باغا ندير شي حسوه ولا soupe ولا. هادو انواع ديال اللي كناخذ هاد ال mix هذا وهاد ال mix، راه كيليق بزاف الحوايج. عندي هنايا les frites congelées، عندي هاد ال fromage هذا اللي كيدار في les salades. قلت لكم بزاف د الحوايج ديال غير les salades، يعني مع بدا شوية الحال تيدفى وكنبغيو les salades، donc كتبغي بزاف الحوايج هكا اللي غير ديال الشلايض ومهم باردين. من بينهم هذا زوين وراه زعما كيعطيك البروتين في ال salade ديالك. خديت هاد ال surimi، خديت منهم جوج، تا هما راه كيبقاو في الفريغو، كيبقاو مزيانين. وخديت هاد الزبده. ومن بعد هنايا كاين les snacks، كاين les biscuits، لان الدراري عندهم عطله وغيخصهم les snacks في الدار وغيخصهم داك المهم التخربيق ديالهم. خديت هاد ال crackers وهادو حتى هما. خديت هادو حتى هما كيجيو بنينين وزوينين. المهم ديما تناخذهم ليهم هكا في ال week-end، كنديرو movie night ولا شي حاجة ولا غير مع صحابهم، الا جاو كيجيو صحابهم كياخذوهم هكا كسناك. هاد ال Oaties زويون الصراحه، هاد البسكويت. وهاد البسكويت هو اللي هكا طويل وكيجي منسم بالبصله و chive. وعندي هنايا la glace اللي خديت لهم عاوتاني باش نحطها لهم في الفريغو، لان كيبغيو la glace فاش كيبدا يدفى الحال. وخديت هذا الحوت هذا، ال poisson pané هذا. وخديت هذا اللي ديما كناخذو ليهم هذا. و بالنسبة لل saumon خديت هذا اللي في ال congélateur، ولا على الاقل راه wild، راه بنين على هذاك اللي كيكون fresh، اللي كيكون farmed. هذا اللي مكتوبة فيه wild بنين، فيه البنه وصحي ومغذي على هذاك اللي كيكونوا مربيينو. donc راه كيكون في قليل فين كتلقى ال wild، قليل فين تلقى ال wild salmon. اكثرية الحوت ولا حتى هو اكثرية الحوت هو ولاو كيربيوه في بلايص، يعني كيجمعوه وكيوليو حتى هما ما بقاش داك الحوت البري. واخيرا وليس اخيرا خديت هاد ال sponge، هاد ال boudoir هادو ديال المهم باش كديروا الكيك ديال، راكم عارفين الكيك اللي كيدار به، هو هذا tiramisu، voilà tiramisu. خديت الاب l'ananas، هذا l'ananas. وهادو حاطين هاد الاسبوع بزاف هادشي ديال China، هاد ال hot chili sauce، هاد الحار. وهاد la sauce حتى هي راه زوينه، كتنسم بها les soupes ديال الحوت وبزاف، يعني teriyaki sauce راه معروفه. شوية ديال العسل و thon هنايا اللي كنحتاجوه بزاف les salades و les sandwichs وبزاف د الحوايج. خديت هاد البيتزا اللي صغيرة هكا، اللي خدام غادي الخدمة زربان ياخذ معاه شي حاجة في ال lunch box ديالو، راه كتنفع. وكاين هاد الخبز ديال ال wrap، راه ديما كناخذو كيبقى في البلاكار، راه تيبقى مده طويلة كينفع. والخبز هنايا اللي خديت، ديما كناخذ هذا ال wholemeal seeded، زويون مع les croissants مع الباغيت. وجايبين هادو في ليدل، عجبوني الصراحه، ال qualité ديال الماء عند ليدل غزاله. شوف كي دايره، عرفتي شده زوينه، هي بلاستيك ماشي خشب، واخا عندها داك l'effet ديال الخشب ولكن راها بلاستيك. هاد ال spatula راه بلاستيك، وبلاستيك اللي قاصح وزوين، la qualité ديالته زوينه، ودايرين له شي pound ونص. خديت هذا وهذا وهذا. المهم حنايا راه عندي، وعندي حنا العيالات كيعجبنا هاد الشيء ديال الكوزينه. Voilà، نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ونتمنى تكونوا خديتوا افكار وعجبتكم la vidéo. وحتى الفيديو اخر نقول لكم تهلاو في راسكم، والسلام عليكم.